طالب لما حضرته الوفاة دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو جهل فقال: أي عمي قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية: يا أبا طالب ترغب عن ملة عبد المطلب. فلم يزالا يكلماه حتى قال آخر شيء كلمهم به على ملة عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أستغفرن لك ما لم أنه عنك. فنزلت: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا لي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ونزلت: إنك لا تهدي من أحببت. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه فقال: لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة فيجعل في زحزاح من نار تبلغ كعبه يغلي منه دماغه. وبه قال حدثنا إبراهيم بن أبي حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد بهذا وقال: تغلي منه دماغه. باب حديث الإسراء وقول الله تعالى: سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال: سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لما كذبني قريش قمت في الحجر فدل الله لبيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. باب المعراج. وبه قال حدثنا غدبة بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به بينما أنا في الحتيم وربما قال في الحجر مزتديا: إذا ثانيات فقد. قال: وسمعته يقول: فشق ما بين هذه إلى هذه فقلت للجارود وهو إلى جنبي ما يعني به؟ قال: من صغرة نحره إلى شهرته. وسمعته يقول: من قصدي إلى شهرته فاستخرج قلبي ثم أتيت بتست من ذهب مملوءة إيمانا فغسل قلبي ثم حشي ثم أعيد ثم أتيت بدابة دون البغل وفوق الحمار يبيض. فقال له الجارود: هو البراق يا أبا حمزة؟ قال: أنس: نعم. يضع خطوه عند أقصى طرفه فحملت عليه فانطلق بي جبريل حتى أتى السماء الدنيا فاستفتح فقيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما خلصت فإذا فيه آدم فقال: هذا أبوك آدم فسلم عليه. فسلمت عليه فرد السلام ثم قال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم صعد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما خلصت إذا يحيى وعيسى وهو ابن الخالة. قال: هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما. فسلمت فرد ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد به إلى السماء الثالثة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء به. ففتح فلما خلصت إذا يوسف. قال: هذا يوسف فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الرابعة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما خلصت إلى إدريس. قال: هذا إدريس فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الخامسة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا هارون. قال: هذا هارون فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء السادسة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قال: مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما خلصت فإذا موسى. قال: هذا موسى فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. فلما تجاوزت بكى. قيل له: ما يبكيك؟ قال: أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي أكثر من يدخلها من أمتي. ثم استعد بي إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد بعث إليه؟ قال: نعم. قال: مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما
فلما خلصت فإذا إبراهيم قال هذا أبوك فسلم عليه قال فسلمت عليه فرد السلام قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح ثم رفعت إلى سدرة المنتهى فإذا نبيقها مثل قلال هجل وإذا ورقها مثل آذان الفيلة قال هذه سدرة المنتهى وإذا 4 أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران فقلت ما هذان يا جبريل قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظاهران فالنيل والفرات ثم رفع للبيت المعمور ثم أتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل فأخذت اللبن فقال هي الفطرة وأنت عليها وأمتك ثم فرضت علي الصلوات 50 صلاة كل يوم فرجعت فمررت على موسى فقال بما أمرت قال أمرت ب50 صلاة كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم وإني والله قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فسله التخفيف لأمتك فرجعت فوزع عني أجرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوزع عني أجرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوزع عني أجرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فأمرت بأجر صلوات كل يوم فرجعت فقال مثله فرجعت فأمرت ب5 صلوات كل يوم فرجعت إلى موسى فقال بما أمرت قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم وإني قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فسله التخفيف لأمتك قال سألت ربي حتى استحييت ولكني يرضى وأسلم قال فلما جاوزت نادى مناد أمضيت فإذتي وخففت عن عبادي وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن كريمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم في قوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي يريناك إلا فتنة للناس قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به إلى بيت المقدس قال والشجرة الملعونة في القرآن قال هي شجرة الزقوم باب وفود الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم بمكة देखिए यहाँ तक किताब हो गई है। इसके बाद मुफ्ती साहब पढ़ाएंगे। इसके बाद में फिर जो बकिया हिस्सा है उसके बारे में मैं ऐलान करा दूंगा कि कब मुकम्मल करना है। दुआ करते रहिए अल्लाह ताला जिंदगी बखैर रहे और किताब मुकम्मल हो फिर। बहरहाल किताब इंशाअल्लाह होगी। अब ये 1 हफ्ता या 2 हफ्ते, ख्याल तो ये है कि 21 या 22 रजब को बुझिया जुमेरात में इसे मुकम्मल करा दूंगा और अगर कोई और तब्दीली हुई तो बाद में तर्जुमान आपको ऐलान कर देंगे, इत्तला दे देंगे। दुआ फरमा लीजिए अल्लाह ताला। पेश करता हूँ। إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال باب مناقب معاذ بن جبل. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عمرو عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول استقيوا القرآن من 4 من ابن مسعود وسالم مولى أبي حذيفة وأبي ومعاذ بن جبل. باب منقمة سعد بن عبادة. وقالت عائشة وكان قبل ذلك رجلا صالحا. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت أنس بن مالك قال قال أبو سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير دور الأنصار بنو النجار ثم بنو عبد الأشهل ثم بنو الحارث بن الخزرج ثم بنو ساعدة وفي كل دور الأنصار. فقال سعد بن عبادة وكان ذا قدم في الإسلام أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم قد فضل علينا
فقيل له قد فضلكم على ناس كثير. باب مناقب أبي بن كعب. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن إبراهيم عن مسروق قال ذكر عبد الله بن مسعود عند عبد الله بن يمر فقال ذاك رجل لا أزال أحبه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول خذوا القرآن من أربعة من عبد الله بن مسعود فبدأ به وسالم مولى أبي حذيفة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال سمعت شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي إن الله أمرني أن نقرأ عليك لم يكن الذين كفروا قال وسماني قال نعم فبكى. باب مناقب زيد بن ثابت. وبه قال حدثنا यहाँ पर रिवायत में आया कि काला नाम सबका रोए क्यों, ये तो खुशी का मौका। तो हजरत मौलाना याकूब साहब खुद साहब से रूह का मकूला है कि ये रोना खुशी का था जी। وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم جمع القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم أربعة كلهم من الأنصار أبي ومعاذ بن جبل وأبو زيد وزيد بن ثابت. قلت لأنس من أبو زيد قال أحد عمومتي. باب مناقب أبي طلحة. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لما كان يوم أحد انهزم الناس عن النبي صلى الله عليه وسلم وأبو طلحة بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم مجوب عليه بجحفة له. وكان أبو طلحة رجلا راميا شديدا لقد يكسر يومئذ قوسين أو ثلاثة. وكان الرجل يمر معه الجعبة من النبل فيقول انشرها لأبي طلحة. فأشرف النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إلى القوم فيقول أبو طلحة يا نبي الله بأبي أنت وأمي لا تشرف يصيبك سهم من سهام القوم نحري دون نحرك. ولقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم وإنهما لمشمرتان أراقد مسوقهما تنقذان القرب على متونهما تفرغانه في أفواه القوم ثم ترجعانه فتملانها ثم تجيانه فتفرغانه في أفواه القوم. ولقد وقع السيف من يد أبي طلحة إما مرتين وإما ثلاثا. باب مناقب عبد الله بن سلام. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال سمعت مالكا يحدث عن نبي النذر مولى عمر بن عبيد الله عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن نبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأحد يمشي على الأرض إنه من أهل الجنة إلا لعبد الله بن سلام قال وفيه نزلت هذه الآية وشهد شاهد من بني إسرائيل الآية. قال لا أدري قال مالك الآية أو في الحديث. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أزهر السمان عن ابن عون عن محمد عن قيس بن عباد قال كنت جالسا في مسجد المدينة فدخل رجل على وجهه يسر الخشوع فقالوا هذا رجل من أهل الجنة فصلى ركعتين تجوز فيهما ثم خرج وتبعته فقلت إنك حين دخلت المسجد قالوا هذا رجل من أهل الجنة قال والله ما ينبغي لأحد أن يقول ما لا يعلم وسأحدثك لما ذاك رأيت رؤيا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فقصدتها عليه ورأيت كأني في روضة ذكر من سعتها وقدرتها ووسطها عمود من حديد أسفله في الأرض وأعلاه في السماء في أعلاه عروة فقيل لي ارقه قلت لا أستطيع فأتاني منصف فرفع ثيابي من خلفي فرقيت حتى كنت في أعلاها فأخذت بالعروة فقيل لي استمسك فاستيقظت وإنها لفي يدي فقصدتها على النبي صلى الله عليه وسلم قال تلك الروضة والإسلام وذلك العمود عمود الإسلام وتلك العروة عروة الوثقى فأنت على الإسلام حتى تموت. وذلك الرجل عبد الله بن سلام. وقال لي خليفة حدثنا معاذ قال حدثنا ابن عون عن محمد قال حدثنا قيس بن عباد عن ابن سلام وقال وسيف مكان منصب. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم أتيت المدينة فلقيت عبد الله بن سلام فقال ألا تجيء فأطعمك سبيقا وتمرا وتدخل في بيت ثم قال إنك بأرض الربا بها فاش إذا كان لك على رجل حق فأهدى إليك حملة ابن أو حمل شعير أو حمل فت فلا تأخذه فإنه ربا. ولم يذكر النذر وأبو داود ووهب عن شعبة البيت.
باب تزويج النبي صلى الله عليه وسلم خديجة وفضلها. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه قال سمعت عبد الله بن جعفر قال سمعت عليا رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه بن عمرو بن نفيل خرج إلى الشام يسأل عن الدين ويتبعه فلقي عالما من اليهود فسأله عن دينهم فقال إني لعلي أن دينكم فأخبرني فقال لا تكون على ديننا حتى تأخذ بنصيبك من غضب الله. قال زيد ما أفر إلا من غضب الله ولا أحمل من غضب الله شيئا أبدا وأنا أستطيعه فهل تدلني على غيره؟ قال ما أعلمه إلا أن تكون حنيفا. قال زيد وما الحنيف؟ قال دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله. فخرج زيد فلقي عالما من النصارى فذكر مثله فقال لن تكون على ديننا حتى تأخذ بنصيبك من لعنة الله. قال ما أفر إلا من لعنة الله ولا أحمل من لعنة الله ولا من غضبه شيئا أبدا وأنا أستطيع فهل تدلني على غيره؟ قال ما أعلمه إلا أن تكون حنيفا. قال وما الحنيف؟ قال دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله. فلما رأى زيد قولهم في إبراهيم خرج فلما برز رفع يديه قال اللهم إني أشهد إني على دين إبراهيم. وقال الليث كتب إلي هشام عن نبيه أن أسماء بنت أبي بكر قالت رأيت زيد بن عمرو بن نفيل قائما مسندا ظهره إلى الكعبة يقول يا معاشر قريش والله ما منكم على دين إبراهيم غيري. وكان يحيي المؤودة يقول للرجل إذا أراد أن يقتل ابنته لا تقتلنا أكفيكها مؤونتها فيأخذها فإذا ترارت قال لأبيها إن شئت دفعتها إليك وإن شئت كفيتك مؤونتها. باب بنيان الكعبة. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار سمي جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لما بنيت الكعبة ذهب النبي صلى الله عليه وسلم وعباس ينقلان الحجارة فقال عباس للنبي صلى الله عليه وسلم اجعل إزارك على رقبتك يقيك من الحجارة. فخر إلى الأرض وطمحت عيناه إلى السماء ثم أفاق فقال إزاري فشد عليه إزاره. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار وعبيد الله بن أبي يزيد قال لم يكن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم حول البيت حائط كانوا يصلون حول البيت حتى كان عمر فبنى حوله حائطا. قال عبيد الله جدره قصير فبناه ابن الزبير. باب أيام الجاهلية. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال هشام حدثني أبي عن عائشة قالت كان عاشوراء يوم تصومه قريش في الجاهلية وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه. فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه. فلما نزل رمضان كان من شاء صامه ومن شاء لا يصومه. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن نبيه عن ابن عباس قال كانوا يرون أن العمرة في أشهر الحج من الفجور في الأرض وكانوا يسمون المحرم السفر ويقولون إذا برأ الدبر وعفى النصر هلت العمرة لمن اعتمر. قال فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه رابعة مهلين بالحج وأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يجعلوها عمرة. قالوا يا رسول الله أي الحل؟ قال الحل كله. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال كان عمرو يقول حدثنا سعيد بن المسيب عن نبيه عن جده رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جاء سيل في الجاهلية فكسى ما بين الجبلين. قال سفيان ويقول إن هذا الحديث له شان. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن بيان النبي بشر عن قيس بن أبي حازم قال دخل أبو بكر على امرأة من نحمة يقال لها زينب فرآها لا تكلم فقال ما لها لا تكلم؟ قالوا حجت مسمتة فقال لها تكلمي فإن هذا لا يحل هذا من عمل الجاهلية. فتكلمت فقالت من أنت؟ قال امرؤ من المهاجرين. قالت أي المهاجرين؟ قال من قريش. قالت
قالت من أي قريش أنت؟ قال إنك لسهول أنا أبو بكر. قالت ما بقاؤنا على هذا الأمر الصالح الذي جاء الله به بعد الجاهلية؟ قال بقاؤكم عليه ما استقامت بكم أئمتكم. قالت وما الأئمة؟ قال ما كان لقومك رؤوس وأشراف يأمرونهم فيطيعونهم. قالت بلى فهم أولئك على الناس. وبه قال حدثني فروة بن أبي المغراء قال أخبرنا علي بن مسر عن هشام عن نبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت أسلمت امرأة سوداء لبعض العرب وكان لها حفظ في المسجد. قالت فكانت تأتينا فتحدث عندنا فإذا فرغت من حديثها قالت ويوم البشاح من تعاذيب ربنا إلا أنه من بلدة الكفر ينجاني. فلما أكثرت قالت لها عائشة وما يوم البشاح؟ قالت خرجت جويرية لبعض أهلي وعليها بشاح من أدب فسقط منها فانحطت عليه الحدية وهي تحسبه لحما فأخذت فاتهموني به فعذبوني به حتى بلغ من أمري إنهم طلبوا في قبلي فبكيناهم حولي وأنا في قربي إذا أقبلت الحدية حتى وازت برؤوسنا ثم ألقته فأخذوه فقلت لهم هذا الذي اتهمتموني به وأنا منه برية. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ألا من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله فكانت قريش تحلف بآبائها فقال لا تحلفوا بآبائكم. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو أن عبد الرحمن بن القاسم حدثه أن القاسم كان يمشي بين يدي الجنازة ولا يقوم لها ويخبر عن عائشة قالت كان أهل الجاهلية يقومون لها يقولون إذا رأوها كنت في أهلك ما أنت مرتين. وبه قال حدثنا عمرو بن عياش قال حدثنا عبد الرحمن وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن نبي إسحاق عن عمرو بن ميمون قال عمر رضي الله تعالى عنه وعنهم إن المشركين كانوا لا يفيدون من جمع حتى تشرق الشمس على سبيرة فخالفهم النبي صلى الله عليه وسلم فأفاض قبل أن تطلع الشمس. وبه قال حدثني إسحاق بن إبراهيم قال قلت لأبي أسامة حدثكم يحيى بن المهلب قال حدثنا حسين بن إكرمة وكاسا دهاقا قال ما الآن متتابعة قال وقال ابن عباس سمعت أبي يقول في الجاهلية اسقنا كاسا دهاقا. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد ألا كل شيء ما خلا الله باطل وكاد أمية بن أبي السلط أن يسلم. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني يحيى عن سليمان عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان لأبي بكر غلام يخرج له الخراج وكان أبو بكر يأكل من خراجه فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر فقال له الغلام تدري ما هذا؟ فقال أبو بكر وما هو؟ قال كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن الكهانة إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني بذلك فهذا الذي أكلت منه. فأدخل أبو بكر يده فقع كل شيء في بطنه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كان أهل الجاهلية يتبايعون لحوم الجذور إلى حبل الحبلة قال وحبل الحبلة أن تنتج الناقة ما في بطنها ثم تحمل الذي نتجت فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي قال حدثنا غيلان بن جرير كنا ناتي أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال فيحدثنا عن الأنصار وكان يقول لي قال قومك كذا وكذا يوم كذا وكذا وقال قومك كذا وكذا يوم كذا وكذا باب القسامة في الجاهلية. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا قتن بن الهيثم قال حدثنا أبو يزيد المدني عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال إن أول قسامة كانت في الجاهلية لفينا بني هاشم كان رجل من بني هاشم استاجره رجل من قريش من فخذ النبرة فانطلق معه في إبله فمر رجل به من بني هاشم قد انقطعت عروة جوارحه فقال أغثني بعقال أشد به عروة جوارحه لا تنفر الإبل فأعطاه عقالا فشد به عروة جوارحه فلما نزلوا عقلت الإبل إلا بعيرا واحدا فقال الذي استاجره ما شأن هذا البعير لم يعقل من بين الإبل قال ليس له عقال قال فأين عقاله قال فحذفه بعصا كان
كان فيها أجله. فمر به رجل من أهل اليمن فقال تشهد الموت؟ ما قال ما أشهد وربما شهدته. قال هل أنت مبلغ عني رسالة مرة من الدهر؟ قال نعم. قال فكنت إذا أنت شهدت الموت ما؟ فنادي يا آل قريش فإذا جابوك فنادي يا آل بني هاشم فإن جابوك فسل عن أبي طالب فأخبره أن فلانا قتلني في قال. وبعد المستاجر فلما قدم الذي استاجره وتاه أبو طالب فقال ما فعل صاحبنا؟ قال مرض فأحسنت القيام عليه فبليت دفنه. قال قد كان أهل ذاك منك فمت سخينا ثم إن الرجل الذي يوصى إليه أن يبلغ عنه وأضاف الموت ما؟ فقال يا آل قريش قالوا هذه قريش. قال يا آل بني هاشم قالوا هذه بنو هاشم. قال أين أبو طالب؟ قالوا هذا أبو طالب. قال أمرني فلان أن نبلغك رسالة أن فلانا قتله في قال. فأتاه أبو طالب فقال اختر منا إحدى ثلاث إن شئت أن تودي 100 من الإبل فإنك قتلت صاحبنا وإن شئت حلف 50 من قومك إنك لم تقتلوا فإن بيت قتلناك به. فأتى قومه فقالوا نحلف. فأتته امرأة من بني هاشم كانت تحت رجل منهم قد ولدت له فقالت يا أبا طالب نحب أن تزيد ابني هذا برجل من 50 ولا تصبر يمينه حيث تسبر الأيمان. فقال فأتاه رجل منهم فقال يا أبا طالب أردت 50 رجلا أن يحلفوا مكان 100 من الإبل يصيب كل رجل بعيران هذان بعيران فاقبلهما عني ولا تسبر يميني حيث تسبر الأيمان. فقبلهما وجاء 48 فحلفوا. قال ابن عباس فوالذي نفسي بيده ما حال الحول ومن 48 عين تذرف. وبه قال حدثني عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن نبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان يوم ضعاف يوم قدمه الله عز وجل لرسوله فقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد افترق ملؤهم وقتلت ثرواتهم وجرحوا قدمه الله لرسوله في دخولهم في الإسلام. وقال ابن وهب أخبرنا عمرو عن بكير بن الأشج أن كريبا مولى بن عباس حدثه أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال ليس السعي ببطن الوادي بين الصفا والمروة سنة إنما كان أهل الجاهلية يسعونها ويقولون لا نجيد البطحاء إلا شدا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا سفيان قال أخبرنا مطرف سمعت أبا السفر يقول سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول يا أيها الناس اسمعوا مني ما أقول لكم وأسمعوني ما تقولون ولا تذروا فتقولوا. قال ابن عباس من طاف بالبيت فليتف من وراء الحجر ولا تقولوا الحكيم فإن الرجل في الجاهلية كان يحلف فيلقي صوته أو نعله أو قوسه. وبه قال حدثنا نعيم بن حماد قال حدثنا هشيم عن حسين عن عمرو بن ميمون قال رأيت في الجاهلية قردة اجتمع عليها قردة قد زنت فرجموها فرجمتها معهم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عبيد الله سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال خلال من خلال الجاهلية الطعن في الأنصاب والنياحة والنسي الثالثة. قال سفيان ويقولون إنها الاستسقاء بالأنواع. باب مضاف النبي صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فير بن مالك بن النذر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن الياس بن مزر بن نزار بن معد بن يدنان. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا النذر عن هشام عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 40 فمكث بمكة 13 سنة ثم أمر بالهجرة فهاجر إلى المدينة فمكث بها 10 سنين ثم توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ذكر ما لقي النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من المشركين بمكة. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا بيان وإسماعيل قال سمعنا قيسا يقول سمعت خبابا رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو متوسد برده وهو في ظل الكعبة وقد لقينا من المشركين شدة فقلت ألا تدعو الله؟ فقعد وهو محمر وجهه فقال لقد كان من قبلكم ليمشط بمشاط الحديد ما دون عظامه من لحم وعصب ما يصرفه ذلك عن دينه ويوزع المشمار على مفرق راسه فيشق به 2 ما يصرفه ذلك عن دينه
وليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت ما يخاف إلا الله. زاد بيان والذيب على غنمه. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم النجم فسجد فما بقي أحد إلا سجد إلا رجل رأيته أخذ كفا من حسن فرفعه فسجد عليه وقال هذا يكفيني فلقد رأيته بعد قتل كافرا بالله. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بين النبي صلى الله عليه وسلم ساجد وحوله ناس من قريش جاء عقبة بن أبي معيط بسلا جزور فقذفه على ظهر النبي صلى الله عليه وسلم فلم يرفع راسه فجاءت فاطمة فأخذته من ظهري ودعت على من صنع فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم عليك الملا من قريش أبا جهل بن هشام وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة وأمية بن خلف وقال أبي بن خلف شعبة والشاك فرأيتهم قتلوا يوم بدر فألقوا في بير غير أمية أبي تقطعت أوصاله فلم يلق في البير. وبه قال حدثني عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور قال حدثني سعيد بن جبير أو قال حدثني الحكم عن سعيد بن جبير قال أمرني عبد الرحمن بن وبزة قال قيل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن هاتين الآيتين ما أمرهما ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن يقتل مؤمنا متعمدا. فسألت ابن عباس فقال لما أنزلت التي في القرآن قال مشرك أهل مكة فقتلنا النفس التي حرم الله ودعونا مع الله إلها آخر وقد أتينا الفواحش فأنزل الله إلا من تاب وآمن الآية فهذه لأولئك. وأما الذي بالنساء الرجل إذا عرف الإسلام وشرائعه ثم قتل فجزاؤه جهنم فذكرته لمجاهد فقال إلا من ندم. وبه قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثني اللوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير عن محمد بن إبراهيم التيمي قال حدثني عروة بن الزبير قال سألت ابن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما وعنهم أخبرني بأشد شيء صنعه المشركون بالنبي صلى الله عليه وسلم قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في حجر الكعبة إذ أقبل عقبة بن أبي معيط فوضع ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا فأقبل أبو بكر حتى أخذ بمنكبيه ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله الآية تابعه ابن إسحاق. وبه قال حدثني يحيى بن عروة عن عروة قلت لعبد الله بن يمر وقال عبدة عن هشام عن نبيه قيل لعمرو بن العاص وقال محمد بن عمرو عن نبي سلمة قال حدثني عمرو بن العاص باب إسلام أبي بكر الصديق. وبه قال حدثني عبد الله بن محمد الآملي قال حدثني يحيى بن معين قال حدثنا إسماعيل بن مجاهد عن بيان وبرة عن حمام بن الحارث قال قال عمار بن ياسر رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 عبد وامرأتان وأبو بكر. باب إسلام سعد. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا أبو أسامة قال حدثنا هاشم قال سمعت سعيد بن المسيب قال سمعت أبا إسحاق سعد بن أبي وقاص يقول ما أسلم أحد إلا في اليوم الذي أسلمت فيه ولقد مكثت تسلم بالجن ليلة استمعوا القرآن فقال